نعاود القصة، انا نعاود الحكاية معكم. فاطمة فرحي، ساكنة بلديه سطاوالي، الجزائر العاصمة. اليوم رانا 12 مارس 2025، موافق ل 12 رمضان 1446. كنت ساكنة في فوضاوي مع يما من 95. يما توفات، قصتنا رحله، قعدت وحدي، قصتنا رحله في 2018. رئيس البلدية سطاوالي سابقا توفيق حراق سرق لي حقي اللي عطاته لي الدوله، سرق لي حقي القانوني اللي عطاته لي الدوله، واللي هو انا في trois. Normalement انا نرحل مع la cité تاع الفوضاوي، معاهم ب F3، لكن هو نحالي حقي، مدو ولا باعو باش يربح به دراهم ولا باش يمدو المعارف تاعو. رماني ب un F2 في سباله في الدراريه، سباله تابعه دراريه. عطاني un F2 مستعمل في الدعاره من 2009. انا ما ديتش سكن اجتماعي جديد، انا ديت سكن اجتماعي مستعمل من 2009 في الدعاره بامتياز. عطاني دار مشبوهة على مستوى الوطني، مشبوهة الدار تاعي ومكسره تكسير. لازم تشوفوا تصاور في ال profil تاعي، تدخلوا تشوفوا تصاور، لازم تشوفوا في تصاور في ال profil، parce que دوكا راكم تشوفوا مانيش حاطه باش نوري. درت كاع الاجراءات القانونيه، درت كاع الطعون من الادارة الصغيرة الادارة الكبرى بدون جدوى. خرج لي طعن مرفوض، خرج لي طعن مرفوض. قلت عام من بعد كي خرج لي طعن مرفوض، قلت نروح نسقم داري، امري لله، نروح نسقم الدار ونسكنها. اكتشفت كاين شرطي سابق دالي داري. الشرطي السابق كي دالي داري درتها في العداله. كي درتها في العدالة باش يخرجوا لي الراجل، الراجل ما خرجش، ما خرجوليش الراجل. صبت روحي في الزنقه. كي صبت روحي في الزنقة خرجت للبرا بالكرتون. كي خرجت بالكرتون هنا قررت بلي ما نسحقش الدار، c'est bon، نسحق التغيير. قلت نوصل الرسالة لرئيس الجمهورية يبدل لي هذا الدار، يشوف لي الحكاية هذه كيفاش. لا حياة لمن تنادي. كي كاين لا حياة لمن تنادي، فتحت التليفون هذا، قلت ما انا والله غير فضحتكم، والله ما نسكت على حقي غير نفضحكم. فتحت التليفون، دوكا عندي 3 سنين في كل التواصل الاجتماعي، لا حياة لمن تنادي الى يومنا هذا. كما راكم تشوفوا ما كاين والو، لا من البلدية تاعي ولا من الشعب الجزائري، الا فئة قليله بزاف، فئة قليله برك اللي مدعمتني. انا كي نقول الشعب الجزائري ما وقفش معايا، يعني نهضر قليله بزاف، فئة قليله برك اللي مدعمتني. انا كي نقول الشعب الجزائري ما وقفش معايا، يعني نهضر على الاغلبيه، مانيش نهضر على الفئة القليله. لا حياة لمن تنادي. ورئيس الجمهورية الثاني لا حياة لمن تنادي. نوكل ربي على كل واحد ظلمني، من رئيس البلدية وحتى رئيس الجمهورية نوكل عليه ربي. حتى رئيس الجمهورية حسبي الله ونعم الوكيل فيه، عبد المجيد تبون، هو ثاني نوكل عليه ربي، parce que هو ثاني ما لباش النداء. 6 سنين مازال ما لباش النداء، ما كاش منها. سمع قصتي وعطاني ظهره. هو ثاني حسبي الله ونعم الوكيل فيه في الدنيا وفي الاخره. هو ثاني يتحاسب غدوه. خليه يقعد رئيس جمهوريه، خليه يشبع في الحكم. واش راح يدومها؟ راه déjà فايت 85 سنة او داخل على 90 سنه. واش راح يقعد يخلد فيها؟ هو تاني يروح، هو تاني يخلصها غالية هذه، وباينه بلي سلاكها ربي. انا اللي عليا درتو، قلت لكم التليفون هذا راني حطاتو برك تاع باش ما نسكتش. ما رانيش نسكت، راني هنا، و même راني نقول même في التواريخ، راني نقول التاريخ. دوك وليت نقول التاريخ، كي نهضر وليت نقول التاريخ في الفيديو باش تفهموا بلي جديد، باش ما تفهموش بلي مستعمل قديم. ما رانيش ناوية نسكت، ال profil ات تاوعي كاع ما يسكتوش. هذه هي، وباينه بلي دوكا سلاكها ربي خلاص. دوك لا هو الشعب الجزائري راح يجيب لي حقي، ولا الادارات يجيبوا لي حقي، ولا التليفون يجيب لي حقي. Mais راني فتحته parce que ما كاش واش ندير، هذا ما كان. لو كان كاين واش ندير كان مانيش فتحته. لو كان عندي داري كان راني غلقاتو هذا التليفون. انا مانيش مهبوله نفتح تليفون كيما هذا باش نشوف واش فيه، باش نشوف المصايب. تبون شفتو في 2022 ب la chaise roulante، شفتو في كرسي متحرك. لدرك المنام مازال ما صدقش، راني نستنى بفارغ الصبر، parce que انا مناماتي كي نومهم يخرجوا، المنامات تاوعي كي نومهم يخرجوا. انا هذا مازال ما خرجش، تقلقت. لازم نشوف رئيس الجمهورية في كرسي متحرك، لازم يبان في كرسي متحرك بأي شكل من الأشكال. ديما جاتني رؤية لازم نشوفها، ماشي la faute تاعي. الرؤية ماشي انا اللي نحكم فيها، ربي هو اللي يمد الرؤى. عندي بزاف منامات راهم محجرين والله. راح نولي كي يوسف الصديق، لازم 40 سنة باش تبون شفتو في 2022 ب la chaise roulante، شفتو في كرسي متحرك. لدوك المنام مازال ما صدقش، راني نستنى بفارغ الصبر، parce que انا مناماتي كي نومهم يخرجوا، المنامات تاوعي كي نومهم يخرجوا. انا هذا مازال ما خرجش، تقلقت، لازم نشوف رئيس الجمهورية في كرسي متحرك، لازم يبان في كرسي متحرك بأي شكل من الأشكال. ديما جاتني رؤية لازم نشوفها، ماشي la faute تاعي. الرؤية ماشي انا اللي نحكم فيها، ربي هو اللي يمد الرؤى. عندي بزاف منامات راهم محجرين والله. راح نولي كي يوسف الصديق، لازم 40 سنة باش يتأول المنام هذاك باش يتحقق. يعني من 2022 كي نمتو في كرسي متحرك، دوك رانا في 2025 مازال منامو ما تحققش.